السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من فضلكم لايك للفيديو، ولو مش مشتركين يكون لنا شرف تواجدكم في قناتنا. أشخاص كتير غير طبعا عائلة حوارات. النهاردة حسن هيفاجئ نهال بهدية كانت نفسها فيها، وكل ما تمشي في الشارع تبص عليها تقول له نفسي في دي. محمد فكر ودبرها وحوش وقال لازم اجيب لنهال اللي هي نفسها فيه، دي مراتي وانا السعادة بالنسبة لي ان انا اسعد مراتي. نهال لما شافت العربية الفرحة ما كانتش سايعاها، لدرجة قعدت تبوس في حسن وكأنها مش في كاميرا وكأن الناس مش شايفاه. دي العيلة طبعا وهي بتبارك لها، مبروك يا نهال، ألف مبروك. لو تلاحظوا وشوش أولاد أبو زياد هنا، وشوش أولاد أبو زياد قبل ما يتجوز حسن نهال وقبل ما يتجوز برضو آلاء محمد، كان الأولاد حاسين بإيه؟ إن هما فعلا دول إخوالنا وإحنا اللي أكتر حد مهم بالنسبة لهم. بعد جواز حسن وجواز محمد الولاد حسوا فعلا باليتم، يعني قدامهم حسن مهتم طبعا بزوجته ومحمد مهتم بزوجته، وهما مفيش حد مهتم بيهم، وكله يعني انا حسن يهادي النهال ومحمد يهادي آلاء. هما هنا كان قبل ما الاتنين يتجوزوا، فالاولاد حسوا بعدم اهتمام، وان الاهتمام كله انساق ناحية الطرف اللي دخل في العيلة. لقوا ملامحهم كانت بتضحك، كان محمد كان مهتم بيهم اكتر، كان فرحان بيهم اكتر. دلوقتي الاهتمام كله بآلاء وحمل آلاء، ودي حاجة طبيعية، يعني طبيعي ان الانسان لما يتجوز يهتم بزوجته، لكن هما ما كانوش واخدين بالهم من حاجة زي كده. ايوه خالي بيحبني وجدتي وجدي وكل الناس بتحبني، لكن مش هيحبوني قد ابويا ولا قد امي. كل واحد هيبقى له حياته وولاده اللي جايين، وانتوا هتلاحظوا الموضوع ده يا اولاد ابو زياد. هنا بقى دينا الرقاصة، هي دي مهنتها، انا ما بشتمهاش. دينا هنا المذيع بيقول لها ايه رأيك في الاجساد اللي حصلت دي في الحفل؟ قالت له اجساد ايه؟ مش فاهم، ممكن توضيح؟ لا يعني ظهور طارق مع أصالة، ظهور عز مع أنغام، كمان شيرين وكل الأجساد دي. والله سؤال سخيف جدا يا مذيع. وبعد كده المهرجان ده يحضر طارق، المرة الجاية تحضر أصالة، وأنغام برضو تحضر المهرجان ده، يبقى عايز المرة الجاية. ولا ايه رأيك يا مذيعة؟ هي ردت عليك دينا الرقاصة بطريقة محترم، انا مالي يحضروا ولا ما يحضروش، كل واحد وله حريته الشخصية، ماليش دعوة. هنا بقى الفنانة التانية يسرا مش عايزة حد يلمسها، بتقول ابعدوا عني ابعدوا عني، بقى كل الناس تبعد عني، محدش يجي جنبي. والولد يا عيني متأثر، نفسي ابص يسرا، احضن يسرا، ده الفنان. مش الكلام ده، ما عندوش فنانين ولا مشهورين ولا عاد حد يلزمه اصلا يسلم عليكم، يعني تبقى حراسة مشددة مش مشددة. دلوقتي الناس العاديين بقوا مشاهير. دلوقتي النت والقنوات بتاعت اليوتيوب شهرت ناس كانت مش موجودة أصلا، مغمورة، تحسوا كده إنها مسلسل أو فيلم علشان يسرا تثبت إن هي مرغوب فيها والناس عايزة تشوفها. نيجي بقى لريهام سعيد، ربنا يصبرها يا رب ويعوضها وينصرها على اللي ما عندوش ضمير، الدكتور اللي صورها أثناء البنج ويقول اصل شوفوا اهي. اللي عرفنا اصلا ان تصويرك ليها كان قبل العملية، ما يمكن بعد العملية. اولا المفروض جميع المستشفيات يكون فيها شروط ويتوقع عليها ان هو قبل اجراء اي عملية ما ينفعش يبقى فيه تصوير الحالة، وما يصحش ان الفيديو يتنشر مهما حصل، لانها امانة. بعد كده يعني اذا كان المريض موافق ان هو يتشهر ويتنشر وهو تحت تأثير البنج، هو دي حريته هو. انما ان انت يبقى ما عندكش ضمير وتخش تصورها وهي تعبانة ومغمى عليها وتحت تأثير بنج. قالت انا اللي شجعني اعمل عملية ان انا شفت أصالة صغرت في السن، شفت اللبس اللي أصالة لابساه، طالبة الثانوي ما ترضاش تلبسه. اللي يا أصالة لكل سن لبس، لكل وقت أذان. وادي غادة عبد الرازق رخرة خست أوي، ده عجزت قوي. ما ينفعش الانسان يقاوم سن، هو ربنا حكم علينا ان احنا كل فترة لنا شكل معين،
اتفقوا يعملوا مقلب في محمد، ان نيرة هتقلع الحجاب، وان حسن ضربها، ومحمد كان متنرفز قوي وخد حق نيرة. وبس، مع السلامة، استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه.